السلام عليكم. اليوم إن شاء الله راح نتعلم عمل هذا الأنيميشن. أول شيء نحتاج إلى اختيار الشخصية، ثم اختيار باك جراوند، ثم بناء الأوامر البرمجية اللي توصلنا لهذا الأنيميشن. أول شيء يجب علينا اختيار الشخصية. نختار بارت PARROT. نختار الباك جراوند أيضا بلو سكاي. نحرك الشخصية في مكان محدد احنا نريده. الآن أذهب إلى الإيفنت، أختار when clicked، ثم أختار من الكنترول repeat، أختار من اللوكس next custom. next custom يا شباب تتيح لنا من customs، تتيح لنا اختيار الشخصية. لاحظوا هنا الببغاء مرة جناح على الأعلى، في الصورة الثانية جناح على الأسفل. فنكست كاستيوم تتيح لنا تبديل الشخصيات، الشخصية الواحدة تصير تبدل وضعيتها. الآن إذا لاحظنا في التشغيل الحركة سريعة، حتى أن تكون الحركة أكثر طبيعية. لاحظوا نذهب إلى شيء اسمه كنترول ثم ويت. نشغل الآن، نشوف الحركة بطيئة جدا. الحل نغير السكند من 1 سكند إلى 0.3 سكند. لاحظوا أصبحت الحركة أكثر طبيعية. وهكذا إذا احتجنا أن نخلي الحركة تكون مستمرة أكثر، نستطيع أن نخلي من هنا repeat مثلا 100 وهكذا. سلام الله عليكم.